سولو بعدك شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو. في قدام. وين؟ الناظرين.
أنفار واحدة موجود حتى كثير. مو اللي خش ياسمين لا ياسمين حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي، اهلا وسهلا.
ماشي دخلنا وين قاعد الله يبارك سهل يا قلبي هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم بارد هلا بيك هلا يا بعد روحي اشرب طبيعي النايه اشرب طبيعي النايه كل زين كل زين ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا بالنهايه طبيعي طبيعي سكته والله سكته تمشيني ما حكيت يا ولد
وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلونك نبيل؟ راس ثاني جبت نبيل؟ راس ثاني؟ بالنسبه للبقره وين احمد؟
عمو دير بالك ما كان عندي.
دير بالك وين بعد من اليوم؟ ثلاثة ايه وين بعد؟ مفيش منبر مفيش منبر سووا نوبة هذاك
شلونكم ماجورين؟ ولا مزين؟ لا صبري ما هو؟ اي قدام وين؟ الناظري هات الصور هاي خلينا فوق لا نصور لا ممكن حتى كذا ايوه اللي خوش لا مسلمين لا
حياكم الله اهلا وسهلا على الزوار زايد خير فقير اهلا وسهلا ماشي دخلنا وين قاعد الله يبارك سهل يا قلبي